لما تصحى على ميل الصبح بيقولوا لك فيه ان هم فنشوك في دبي علشان جابوا روبوتات بناء. ساعتها هتبقى عايز تقول ايه ده، انا عليا اقساط ولسه ما دخلتش دنيا. الكلام اللي انت بتقوله ده خيال علمي يا هندسه ولا حقيقه؟ في 2020 مفيش حاجه اسمها خيال علمي، وللاسف ده مستقبل مهندسين المواقع في 2025 في دبي. الفيديوهات اللي احنا شفناها من شويه لمباني مبنيه بتقنيه 3D printed building. طب الاطباء اخبارهم ايه يا هندسه؟ يا ترى هنسمع عن طبيب زي مجدي يعقوب مع الروبوتات؟ مش هيحصل. انا المهندس عمرو يحيى، وتعالوا نعرف اصل الحكايه ونركن ونشرب فنجان قهوه. اشوفكم بعد الفاصل. وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين ثلاثه. طب لغايه فين يا هندسه؟ لغايه 1984 لما تشارلز هول اخترع طبعه ثلاثيه الابعاد، والطبعه دي فيها جهاز ليزر بيجي على الليزر ده على ماده اسمها SLA. الماده دي ماده لينه، اول ما الليزر ما بيجي عليها بتتصلب. ولما حس ان الصناعه دي ليها مستقبل اسس شركه وسماها 3D سيستم. طب كانوا بيستخدموها في ايه يا هندسه؟ كانوا بيستخدموها في صناعه الاجسام المصغره في الخدع السينمائيه، وفي مجال العقارات في عمل بروتوتايب للمشروع اللي هم شغالين عليه. كانوا بيطبعوا اجسام صغيره وبيركبوها يدويا، ودي كانت البدايه المتواضعه من 1986 لسنه 2000. الكلام ده لغايه التسعينات، ومن بعدها ابتدت اغلبيه الشركات بتاعه المقاولات تعمل بروتوتايب كامل لمشاريعها بالتقنيه دي. ومن 2000 ل 2016 ابتدت مرحله اوسع واشمل بكتير في المجال ده. وعلشان الفيديو ما يطولش انا هديكم نبذه مختصره عن التطور ده. 2006 اخترع الدكتور بهروخ خوشنفيس من جامعه جنوب كاليفورنيا عن تقنيه جديده في البناء اسمها كونتور كرافتنج سيستم، وهي ببساطه ذراع روبوت متركب عليه مضخه. المضخه دي بتضخ الخرسانه عن طريق الرسمه اللي هو بيدخلها. واحنا اتكلمنا ازاي الروبوتات بتتحرك في الاستيشن اللي فاتت، هسيب لكم الرابط فوق، عن طريق تقنيه الGPS والليدار. وفي 2014 في شركه هولنديه اسمها DOS اركيتكت. الشركه دي عملت اول بيت مصنوع بالتقنيه دي في امستردام، وسمت ذراع الروبوت بتاعهم روم بيلدر. وفي 2015 في شركه هولنديه برضو اسمها MX3D. الشركه دي عملت اول جسر مصنوع من الفولاذ بالتقنيه دي. ايه؟ جسر مصنوع بالفولاذ؟ يعني احنا ممكن نحط ماده تانية غير الخرسانه؟ هقول لك استنى بس عليا لاخر الحلقه لان انا كبهير انبهرت. المهم الجسر ده موجود في امستردام، وكفاءته اعلى بكتير من الجسور اللي مبنيه بالتقنيه التقليديه. وطبعا الصين ما تسيبش حاجه وما تدخلش فيها. في 2016 في شركه اسمها هوشونج تندا. الشركه دي عملت قصر كامل في 45 يوم. ايه؟ قصر كامل؟ هقول لك طب مساحته كام يا هندسه؟ مساحته 1312. عملوا الهيكل في 45 يوم، والسباكه والكهرباء ركبوها بعدين. بس اللي يبهرك ان المبنى مقاوم للزلازل وصديق للبيئه. وفي شركه صينيه تاني في 2016 في ابريل عملت 10 بيوت بالكامل في 24 ساعه. ايه؟ 10 بيوت؟ ازاي؟ انتوا عارفين التقنيه دي ممكن تبني باي ماده حواليها. يعني ممكن تلاقي بيت مصنوع من الطين مبني بالتقنيه دي، او بيت مصنوع من الفايبر او من البلاستيك او من اي ماده تانية. وعلشان كده في 2020 المدن الذكيه كلها بتستخدم التقنيه دي في الكوارث، علشان بدل ما تبني مخيمات بتبني بيوت ايواء للناس. واحنا عملنا ستيشن كامله عن المدن الذكيه، هسيب لكم الرابط فوق. يعني نقدر نقول كده بالبلدي ان التقنيه دي فتحت المجال لكل المجانين علشان يبدعوا. طبعا اول مجنون هنتكلم عنه إيلون ماسك، اللي فكر يعمل مستعمرات في الفضاء بالتقنيه دي. ووصل حجم الاستثمارات في التقنيه دي ل 56.4 مليون دولار. وفي دبي في سنه 2025 هتبني 25% من مبانيها بالتقنيه دي. طب يا هندسه احنا كده عرفنا مستقبل المهندسين الضلمه، بس ده العادي، هم على طول في ضلمه. ايه حوار الاطباء ده؟ اكيد طبعا هتيجي تقول لي ان في روبوتات بتعمل العمليات. هقول لك لا، ده انت قديم جدا. دلوقتي في اعضاء بشريه 3D. ايه؟ اعضاء بشريه 3D؟ ازاي؟ ناخد شويه قهوه بس الاول علشان نكمل اصل الحكايه لان الموضوع طويل.
وعلشان نعرف اصل الحكايه لازم نرجع بالزمن حبتين ثلاثه. ثواني يا هندسه، احنا مش رجعنا قبل كده لغايه الثمانينات؟ هقول لك احنا لسه في الثمانينات لان ده اول ظهور للتقنيه دي. حلو. طيب يا هندسه، هما التقنيه دي بيستخدموها في ايه في المجال الطبي؟ هقول لك سهله وبسيطه. كانوا زمان بيعملوا مجسمات للاعضاء البشريه علشان يفهموا الطلبه الاطباء تشريح جسم الانسان. حلو. طب كانوا بيرسموا ازاي يا هندسه؟ في مجال في الطب اسمه التصوير الطبي. يعني ايه التصوير الطبي؟ زي الاشعه السينيه، التصوير المقطعي السي تي، التصوير بالرنين المغناطيسي ام ار اي، التصوير بالموجات فوق صوتيه الالترا ساوند. كل التقنيات دي بتستخدمها الطباعه ثلاثيه الابعاد علشان تدي للعضو او ترسم العضو بشكل دقيق. ومن المتوقع في 2025 الاستثمارات في المجال الطبي في الطباعه ثلاثيه الابعاد 3.5 مليار دولار. طب ايه دخل الكلام ده بالاعضاء ال3 دي؟ وزي ما اتعلمنا من ايلون ماسك ان العبقريه بتيجي بقراءه الاساسيات وفهمها كويس، تعالوا بقى نقول كم معلومه طبيه الاول. اكبر مشكله بيقابلوها الاطباء في زراعه الاعضاء ان الجهاز المناعي بتاع الجسم بيرفض العضو ده في حاله اذا لقيت متبرع اساسا. طيب المعلومه الثانيه ان في الجسم في خلايا ممكن تتشكل باي غرض احنا عايزينه. الخلايا دي بيطلق عليها اسم الخلايا الجذعيه، والجهاز المناعي صعب يرفضها. كده احنا عرفنا الاساسيات الطبيه اللي احنا محتاجينها. ناخد بقى الاساسيات بتاعه الطباعه 3 دي. الطباعه 3 دي عباره عن ايه؟ ده عباره عن دراع روبوت. الدراع الروبوت ده متركب عليه مضخه بتدخل الرسمه لدراع الروبوت، يوم الروبوت يمشي على الرسمه دي والمضخه تضخ الماده اللي انت حطيتها فيها. حلو قوي يا هندسه. يلا بينا نبدع. يلا بينا نبدع. يحصل ايه لو حطينا في المضخه دي خلايا جذعيه وعطينا للروبوت الرسمه الدقيقه بتاعت اي عضو احنا عايزينه؟ ساعتها هيبقى الناتج بتاعنا عضو جاهز للزراعه في جسم الانسان. ايه الكلام ده حقيقي ولا خيال علمي؟ مع 2020 مفيش حاجه اسمها خيال علمي. وكده نكون تلافينا عدم تقبل الجسم للعضو المزروع لان احنا عاملينه بالخلايا الجذعيه، وتفادينا كمان صعوبه الحصول على متبرع. العبقريه ملهاش حدود يا جدعان. لا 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 لا، انا مش مصدق الكلام اللي انت بتقوله ده يا هندسه، والكلام ده مش هيطبق. اقول لك لا صدق، لانه متطبق من 2018. ايه يعني ايه الكلام ده؟ في 2018 نجح الاطباء من زراعه كليه مطبوعه 3 دي لمريضه عندها 22 سنه. المريضه دي داخت علشان تلاقي متبرع، وللاسف المتبرع كان ابوها. المتبرع ده كانت مشكلته ان دمه مش متوافق مع دمها، والكليه بتاعته شاكين ان يكون فيها سرطان. طب يعملوا ايه الاطباء؟ قال لك سهله وبسيطه، احنا نعمل مسح للكليه بتاعت ابوها وناخد الخلايا الجذعيه منها ونعمل نموذج 3 دي ونزرعه فيها. وعملوا التجربه ونجحت، ولسه المريضه عايشه لغايه دلوقتي الحمد لله. طيب هو في مجالات تانية يا هندسه غير المجالات بتاعت زراعه الاعضاء؟ هقول لك انت ممكن تعمل ادوات جراحه معقمه، وممكن تعمل النماذج دي لجسم الانسان علشان تجرب عليها العمليه. ايه يعني هقول لك في دبي طباعه 3 دي في المستشفيات عليها اقل قيود في العالم. في المريضه دي كانت عندها مشكله ان الاوعيه الدماغيه بتاعتها بتتمدد. خطوره العمليه دي ان ممكن الجراح يفتح ويحصل اي تلفيات في الدماغ، فالبني ادم يدخل في غيبوبه ويموت. طيب عملوا ايه؟ قال لك سهله، احنا نعمل مسحه للدماغ ونطبع نسخه للدماغ ونجرب نعمل العمليه قبل ما نعملها على المريضه. والعمليه نجحت والمريضه عايشه لغايه دلوقتي. العبقريه ملهاش حدود. طب ايه تاني يا هندسه ممكن نستخدمه؟ ممكن نستخدمها في عمل نموذج للاطراف الصناعيه. الاطراف الصناعيه اللي اتكلمنا عنها في الاستيشن بتاعت الروبوتات، هسيب لكم الرابط فوق. اتشرفت بمعرفتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه، ولو بتتفرجوا من على الفيسبوك لايك وشير للصفحه. وما تنسوش تبص على المصادر وتقروا كتير زي ايلون ماسك. ويا ترى هعمل الاستيشن الجاي عن ايه؟ سلام عليكم.